راح ساهل. الله يبارك فيك. المهم عندنا الرفيسه بالحرشه. هاد الرفيسه بالحرشه، المهم نبداو بالمرق. غندير على حساب الدجاجه. كناخدو الدجاجة مع جوج بصلات مشلطين، كنشحروهم مع شوية زيت العود وشوية العطريه وشوية المساخن. كنشحرو كلشي ونزيدو ليهم جوج ريوس تاع الثومه، ولا بغينا نديرو حتى ريوس تاع الثومه بقشورهم كيجيو زوينين. نزيدوهم ونديرو الحلبة، المهم ونديرو الماء، نمشيو نوجدو في الكاشير. الكاشير ديالها كيكون معاها. كناخدو الكبده كنسلقوها مع شوية الملحة ونحكوها، كنحكوها في الحكاكه ونزيدو لها الثومه محكوكه وشوية الربيع مقرد مزيان. ونزيدو لها البيض ونخلطو كلشي مع شوية الملحة وشوية العطريه وشوية المساخن. نخلطوهم ونديروهم في ميكا ونعقدو، يكون بلاستيك غذائي، ميكا صحية، ونعقدو عليها ونديروها في داك المرق. اللي ما بغاش يطيبها مع داك المرق اللي فيه الدجاج يديرها طيب بوحدها. وكناخدو صافي كنديرو كنمشيو ندوزو للحرشه. تفضلي. الحرشه فيها كيلو لا ربع تاع السميده رقيقه وربعه ديال السميده الغليظة، وفيها شوية العطريه حتى هي كنديرو فيها شوية العطريه وشوية زيت العود وشوية المساخن والعشوب. فيها مرصيطه، كاين اللي كيقول مرصيطه، كاين اللي كيقول تيميجا، وفيها شوية فليو وشوية الزعتر. كنطحنوهم كنديرو كلشي، كنبسبسوه بشوية زيت العود ونعجنوها بالماء دافي ونخبزوها. صافي ملي كنساليو ملي كطيب ديك المرقه كنحيدو داك الفروج، كنصفيوه وندخلوه للفران يتسمر. وكناخدو ديك الحرشه ملي كطيب كندكوها ونسقيوها بداك الماء. كنخليو الحلبة من تحت، كنسقيوها غير بديك المرقه ونخليو الحلبة. ملي كنسقيوها كناخدو الطاجين ديالنا ونديرو فيه شوية الزبدة بلديه ولا زيت العود، كنسخنو الزبدة بلديه ونديرو فيها ديك الحرشه اللي سقيناها بالمرق ديالها، ونزينو بديك الحلبة من الفوق وداك الفروج وداك الكاشير كنقطعوه كيجي نزينو به حتى هو من الفوق، والبيض الا بغينا. الله يعطيك الصحة. في المنطقة ديالكم في الخميسات كتقدموا هاد الرفيسه هكا بالحرشه ياك؟ هاد الرفيسه ديما نجمعوا الجيران بيناتنا، ولا كنا كتولد شي وحده ضروري ما كنديروه. يعني واخا كديروها بالملوي ولا دائما بالحرشه؟ اكثر كتفضلوا الحرشه ولكن اكثر بالرغيف بالتريد. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة.